أوكسفورد ستريت هو طريق مشهور جدا جدا ورئيسي، ويقع في منطقة ويست مينستر في ويست إند في لندن. الطريق بيمتد من منطقة توتنهام كورت هنا لغاية ماربل آرش، والمسافة أو الطول بتاع الطريق حوالي 2 كيلومتر. يعتبر أكثر شوارع التسوق من حيث الازدحام في أوروبا، ويوميا بيزوروا حوالي نصف مليون زائر، واعتبارا من عام 2012 كان فيه ما يقرب من 300 متجر. شارع أكسفورد يا جماعة مصنف أكثر شارع للبيع بالتجزئة في بريطانيا، ويعتبر واحدة من أكثر الوجهات الشعبية في لندن للسياح، ويقدر حجم المبيعات السنوية بأكثر من مليار جنيه استرليني. والشارع طبعا هو جزء لا يتجزأ من منطقة التسوق في ويست إند بلندن هنا، مع شوارع تانية زي كوفن جاردين وشارع بوند وبيكاديلي. الشركة المشرفة على الشارع اسمها نيو ويست اند كمباني. زمان الشركة دي كان معروفة باسم جمعية أكسفورد ستريت، وهي بتشرف على المتاجر والتجارة على طول الشارع. في كل أيام عيد الميلاد أو الكريسماس بيتم تزيين الشوارع بزينة احتفالية جميلة جدا جدا، والكلام ده بدأ من سنة 1959. بعد 5 سنوات من شارع ريجنت المجاور ما كان في أي عرض للضوء في عام 1976 أو 1977، لأنه كان في ركود اقتصادي. بس الأضواء رجعت تاني في عام 1978، وكان في يعني عرض بالليزر في شارع أكسفورد، واستمر من ذلك الحين. الأنوار دي بتكون موجودة لغاية يوم 6 يناير. في عام 2020 كرمت الأضواء المتطوعين، يعني الناس اللي ساعدوا سكان لندن خلال جائحة كوفيد 19 المستمرة. يخدم شارع أكسفورد خطوط حافلات وباصات رئيسية وكثيرة جدا جدا، ومعاها 4 محطات مترو أنفاق في مترو أنفاق لندن، وديل بيخدموا مع معدله 100 مليون راكب كل عام، وتقتصر حركة المرور بشكل منتظم على الحافلات وسيارات الأجرة. والأرصفة زي ما شايفين مزدحمة بسبب المتسوقين والسياح، وأغلبهم بيجوا عن طريق مترو الأنفاق. إدارة المرور في لندن والمعروفة ب TfL عملت ونفذت مخططات زي إنهم يحظروا المركبات الخاصة خلال ساعات النهار في أيام الأسبوع والسبت لتحسين طرق المشاة والمعابر. وفي منافسة شديدة بين حركة السير على الأقدام والحافلات في شارع أكسفورد، وما يقرب من 175 ألف شخص بيصعدوا وبينزلوا من الحافلات في شارع أكسفورد كل يوم. بين 2009 و2012 كان في 71 حادث مرور. المنطقة برضو مشهورة بعربات الركشة الغير منظمة، وده بيكون سبب رئيسي للازدحام في المنطقة. في عام 2011 كان في 656 جريمة تتعلق بالسيارات فقط، و915 جريمة سطو، و2597 جريمة عنف، وأكثر من 5000 حالة من حالات السلوك المعادي للمجتمع. بس الكاميرات المركبة والدوائر التلفزيونية المغلقة قللت من جاذبية المنطقة، لكن بالنسبة للمحتالين وتجار الشوارع الغير شرعيين.
الطريق ده في الأصل كان جزء من طريق اسمه فيا ترينو بانتينا، وهو طريق روماني بين إيسكس وهامبشير عبر لندن. زمان الطريق كان معروف باسم طريق تايبورن عبر العصور الوسطى، والطريق كان يعني مشهور بإعدام السجناء علنا في تايبورن جالوز. سنة 1678 الشارع كان اسمه شارع الملك السريع، وسنة 1682 تم تسمية الشارع باسم الطريق إلى أوكسفورد. أصبح معروف باسم طريق أوكسفورد ثم شارع أوكسفورد في القرن الثامن عشر، وتدريجيا بدأ في التحول من الاستخدام السكني للاستخدام التجاري والتجزئة بحلول أواخر القرن التاسع عشر. بس الوقت داك ما جذب التجار بس، حتى كان بيجذب الناس المحتالين، وكان برضو مكان لممارسة الدعارة والبغاء. العديد من سلسلة المتاجر بتاعت التجزئة في بريطانيا بيعتبروا فرعهم الموجود في أوكسفورد ستريت هو الفرع الرئيسي. بعض المتاجر الكبرى في المملكة المتحدة افتتحت هناك في النصف الثاني من القرن التاسع عشر، وبرضو كان في أوائل القرن العشرين، زي جون لويس سنة 1864 وسيلفريدج سنة 1909 و HMV سنة 1921. في ثلاثينيات القرن الماضي الشارع بالكامل تقريبا كان للبيع بالتجزئة، وهو ما يزال يعني لغاية تاريخ اليوم. ومع ذلك على عكس الشوارع المجاورة زي شارع بوند بارك لين، ظل عنصر غير طبيعي بما في ذلك زي ما قلنا تجار الشوارع والبغايا. شارع أوكسفورد يتعرض لقصف شديد أيام الحرب العالمية الثانية. تم تدمير العديد من المتاجر القديمة زي جون لويس بالكامل، وعيد بناؤه من الصفر. رغم المنافسة من مراكز التسوق الأخرى زي ويستفيلد ستراتفورد وبرين كروس شوبينج سنتر، الطلب على شارع أوكسفورد لغاية حسي مرتفع جدا كموقع بيع بالتجزئة. السبب لأنه في العديد من سلاسل المتاجر اللي عندها فروعها الرئيسية في الشارع. في عدد قليل جدا من الحانات والبارات في شارع أوكسفورد، لأنه الإيجارات مرتفعة جدا هناك.